حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنق كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم الجن يخلع فينا. السلام عليكم. الله ياه. هبلتني كاع ما خدتش كاع اللعبة. انتوما والله ما تحلواو كي انت كي هذا. اسمع la liste معلقوها برا. تعمل la liste تاع السكنان. شنو؟ قول لي ما ريح باش تفضح هدايا. احنا اللي ندولا نتايا، احنا نعيشو كي هاد الزاوج داخل كازا. سامر واش هاد la liste خاوتي؟ عمر مختالة. الاسماوات اسمعوا نخلطوها اليوم. oui نخلطوها عند الماء. oui بالعقل. حميد دودو باين مسكين. هذا زوالي زوالي. هاوا شوف او جا خونا. السلام عليكم. بيبنا شوف انا دقيقة تليفون. oui دليله خلاص c'est bon اسمك خرج. خرج اسم دليله. اسمو عدل اسمو عدل قولي والله باينة مخدومة. مدام دليله 1، مدام دليله 2، مدام دليله 3 قالوها كنافه في الدشره عندهم الحق واش يهضر كاع. يا اخي هذا يعيش في l'Europe ماشي كيما انايا 15 في الدار بابا مسمعني ودافع الضيق شوية تاتا باباك مرخوف. اصدم بكري كانوا يصدموا الديرة الدعوة كاع مفتوحة مول الاستقلال باينة. بكري ديتها تاعي اخويا تاعي مشي اخويا الدار معاك. واش حوسوا؟ نحوسوا نسكنوا كاش دار ولا معاك لهنا. استنى استنى انا مازال ما شفتهاش. اي خو جا عمارة واش بيه؟ انا نكري ما نبيعش. كيف ما تبيعش؟ احنا تساعدنا لو كان تبيع لنا يظهر لي خير. بيع لنا بيع لنا. شوف دار 15000 الواحد. 15000 معليش نشوفوها نشوفوها. هو مازال انا مازال ما شفتهاش. كيف مازال ما شفتهاش؟ خلينا نروحوا نشوفوها. خلينا اهبط والله غير بالكرومبو. اهبط اهبط اهبط. خلاص اجينا اجينا. والله غير مليحة تاع بكري قسما بالله. هذه هي القفازه تاع الصح اللي ما قفزش بكري والله ما يسكن تاع الصح. انت هانيك خويا تستنى لي في الدوسيات ومع باش social اخطيك كاع لازم تجينيهم. كيفاش نجينيهم؟ الدرواز الدرواز. oui جاي. درواز الله ما تقوليش ني غاز. وحشتك يا خويا يعطيك الخير. صحتك والله غير سؤال عليك. لا كنت جاي السريق نجي نشوفك هنايا. هاك شاني مع القرمود ها هاني نبني في برارك. راك تعرف باش يمدوا لنا. عطاولك الدار؟ لا لا العام اللي فات اللي عطاوها لي كريتها en plus كتبتها على اسم المراة. مليح. دوك اللي راني نبني فيها نكتبها على اسمي والعام الجاي على اسم ماني. وانت وين راك؟ ما تقوليش مازالك في la cave تاع ال bâtiment. لا مازالني في la cave. اسمع هكذا ما تجينيهمش. انا نقول لك ابني براكه والله غير تجينيهم خويا. هذه هي خويا نيغاز. كاين بلاصة معاك؟ يا روح شوف بالك يعجبك. إيه نحشم يا اخو والله غير تجي ما تحشم. ما هو الديور واش دير بهم؟ راني نكري فيهم نقعدوا غير نعاودوا نكريو دراهم. هاي هاي انتوما هكذا تحبوا الفوضى والخلوطه. كان جيتو كاع منظمين à l'aise bien كي عندكم ديور تاعكم علاه عليكم السرقة والمشاكل والخدع. خا شحال ندير براكه ما نقدرش يا خو فيها الميزيريه الغرقه الشتا بزاف. براكه دير la DL يا خو عباك صباح كنت في la DL اي مخلطه. يا خو اللي ديتو les problèmes خو بزاف خو بدي متر وانا دافع دار عطيتوها ليش؟ يا ودي والله ما من عندنا الله غالب حنا الله غالب كل يوم خبر جديد راك تعرف يا اخي. وانت واش دير يا خو؟ باش انا خاطب انا يا خو والمرا ولات لي عجوزه خرجت retraite صافي ما نتزوج. يا خويا اسمح لنا شوف واحدة اخرى صغيرة عليها عاود خطب وان شاء الله هاد الايامات mois de juillet ان شاء الله راك ساكت ما تقلقش كاع. يعني حنا غير نخطب انا نعاود. خويا اسمح لنا والله ما المشكل تاعنا. fiche de paie خصاتك. هكذا يا خو ندرونجا ولا لا لا؟ هكذا يا خويا نبدلو القانون هكذا. والله غير نبدلوه يا خو. معليش المهم دوك نشوف لك ال dossier. انا بهادوما قانون انت 2016 فات. لا لا 2013 2013 نرجحوا لك 2003 خويا. Alors قلت لي 2013 انت يا اخي. نعم 2013 باذن الله الا ما نكذبش عليك juillet تسكنوا خو. ايوا المهم انت دوك على حسابك انت وينك حايب تسكن؟ هيا قول لي كيما تحبوا انا المهم دي دار وخلاص. انت اللي كيما تحب انت اللي خلصت. انت تحب العلالي ولا من تحت؟ احنا ما تبعدونيش على Alger بزاف، راك تعرف نخدم هنايا. ماشي مشكل، خلاص تربح. قلت لي في juillet ان شاء الله. هاد juillet maximum ان شاء الله. خويا l'an 2001 وانا دافع يا خويا. يا خويا العزيز واش نقول لك، انتوما تاع 2001 الله يسترنا ما عندكم الزهر. كل ما نبنيوكم bâtiment تاعكم وشنو؟ زنزله، الحملة، obligé يولوا فيها منكوبين بالدراري تاعهم بالمرض الدنيا l'humidité، لازم نعطيو لهم هذوك الديار. تسمع على جال هادشي اللي يجي ال retard، راك فاهمني دوكا؟ المهم انت خلصت نتايا؟ خلصت كامل كلش. بصح هاد الوقت عباك ال ciment طلع ال brique، زيد خلصنا 20 مليون ومن بعد ان شاء الله في juillet نعيط. نسكن في juillet. ما تقلقش كاع روحك، هات برك ما تكونش مصيبة. هادي هي ديال ديال انسى دار للممات. واللي فيها بها شوف شوف عرفنا الطريق تاعنا وعرفنا السكنة تاعنا والحمد لله. تشوف لي في النشار ولا تشوف دير تشوف النهار تشوف la vérité. وضح لنا الامور. واش نوضح لك يا خو؟ روح نطلعك تشوف معايا يا خويا. شوف ما داوى الفرن داوى قتلهم البرد ولا ما انا سجل خو جوزوها جوزوها باكو تشوفوها. اسمع بصح انتم عطاولكم انتم، انا ريبوني ما عطاونيش، ريبوني ما عطاونيش، ما ديتش بعتها. عندك la preuve تاعي، عندك la preuve. يا خويا كاين كاميرا يا خويا. انا نهضر انا نخسر 400 مليون راديال بوطاجي معوج ما كاع ما تحبوا يبلونا هذوما. رجعوا لي دراهمي انا ما ندفعش. انا حبيبي عطوني saucé، عطوني saucé. انا حنا كي كنا في البرارك خويا اللي تساع في البرارك خويا، هذه الضيقه والله غير ضيقه. والله عندي في البرارك، عندي في البرارك. تكذب والله ما نكذب والله غير نحرق روحي. وش خصك وشنو؟ عطوني دار، عطوني داري. انا نعطيك داري يا خويا. اهبط برك اهبط. شحال مصوبره شحال؟ افطر ورايا. ما تساعدنيش افسد. سامر عيط الوالد براسك. تحرق روحك خويا، حرق روحي. اسمع دير مليحة باش ما تحرقش نبدا نداوي فيك. اجبد روحك، اجبد روحك. خلاص جا الوالي، سيد الوالي حقروني. اعطوني دار. اعطيني دار ما تعطينيش. الوالي روح افطر. هيا هيا عاونوني نطلعوا الوالي. هيا قلت لك احرق روحك مليح، قلت لك باش تموت. Direct ça tourne action. dossier تزوج. حبيت تزوج ان شاء الله. خلصت يا اخي. اكسيون. اسلام اكسيون. والله غير بالكروب. والله تاع اسمع الكروب واش هذه وجع. حاو بارك الله فيك. اروح اروح اروح. انت راك حاب. مش.